ما زهقتوا تسألونا نفس السؤال كل يوم؟ ليش نازلين؟ رح قلكم كلمة واحدة، نحن شايفين اشياء ما عم تشوفوها. نحن شايفين وطن عم بيتعمر، وطن عم بيتحقق، كل يوم بنزل فيها على الشارع، ولا كل صرخة بتنقال بالساحة. عم تبني وطن، عم تبني وجود لكل شخص حامل علم لبنان وبس، لأن ورثنا وطن مديون، لأن خلقنا بوطن الفاسد فيه هو الحاكم. عم بنزل لأن ما بدي اشتاق لوطني، ما بدي اشتاق لأهلي بالغربة، ما بدي أهلي دقولي بالغربة بيك تعبان وما أقدر أعمل شي، لأن ما بدي شي يوم أحمل أمي على المستشفى وما أقدر فوتها، لأن ما بدي صرخ بين حيطان نازل حقق وطن اللي لما كنت اطلع فيه أنا وصغير، لما لبسوني الأرز براسي ورفعت العلم بإيدي اطلع بألوانه وشوف قدي حلو، لما كنت اتأثر بالنشيد الوطني. أنا ما نازل غير بالسياسات الإقليمية ولا ألعب اللعبة الدولية، نازل طالب بحقي، نازل طالب بحق أهلي، نازل ابني وطن لإلي. صوتنا هز السلطة، صوتنا اللي كان وجع صار عم بيوجعن، شكلنا ضغط كتير كبير. ما تحاربني، تعا وقف بصفي، تعا حط إيدك بإيدي وطالب بحقك، لأن لبنان بيستاهل. لبنان طائر الفينيق، حروب الدنيا ما قدرت عليه، ولكن الفاسد اللي بالحكم معترني ومعترك وعامل من جنة الأرض جهنم سوداء.